معكم تيباري خليل، مستشار في التوجيه التربوي المهني. اليوم جيت باش نتكلم لكم على شنو هما المسارات الدراسيه والتكوينيه المتاحه لكم من بعد البكالوريا، والافاق ديال كل مسار دراسي معين. الهدف هو انني نساعدكم تعرفوا عليهم اكثر ونقربهم لكم اكثر، نتكلم لكم على بعض الامثله ديال المهن اللي كاينه باش انكم ان شاء الله تختاروا اختيار اللي كيناسب الميولات والمؤهلات الدراسيه والتكوينيه ديالكم وتوصلوا للاهداف المستقبليه ان شاء الله اللي كنتمنوا لكم جميعا. تري بيان. الوغ بالنسبه للمهن المتاحه في هذا المجال، هذا مجال اداره الاعمال والمقاولات، كاين المهن اللي عندها علاقه بالكوتي ديال الفينانس، كاين المهن اللي عندها علاقه بالكوتي ديال الابناك، كاين المهن اللي كتمشي في الكوتي ديال لابورس البورصه، وكاين لوديت حتى هو واحد الدومين اللي مطلوب بزاف حاليا في المغرب وفي الافاق. دونك كاين بزاف ديال المهن في الكوتي ديال اداره الاعمال والمقاولات. الوغ بالنسبه لتلامذنا اللي بغاو يكملوا في لو دومين ديال اداره الاعمال والمقاولات، خصهم يكونوا عارفين بان مفتوح لهم الباب التلامذ اللي عندهم بكالوريا علميه، بكالوريا علوم اقتصاد. ملي كنقول علميه راه عند جميع الشعب ديال العلميين. بكالوريا علوم اقتصاد كذلك، خلاص هادو ديال اصحاب التخصص مفتوح لهم هذا المجال بسهوله على الاخرين بحكم معدل الانتقاء وهذا. كذلك بعض الشعب في بعض التخصصات اللي مفتوحه كذلك للادبيين. نبداو بواحد المسار اللي كنسميوه مسار ديال ليكسيلونس، ديال التفوق والتميز، اللي هما التلامذ اللي جايين من لي كلاس بريباراتوار، يعني التلميذ حصل على البكالوريا ودار لي كلاس بريباراتوار باش يولج اما كمل في لي زو ان سي جي في لا تروازيام اني ديالها، او لا يمشي ديريكتومون ليسكا او اللي هي بارمي لي انستيتوت لي ديكسيلونس في هذا لو دومين هذا اللي مطلوبه بزاف لو ديبلوم ديالها. ليسكا هي المعهد العالي لاداره الاعمال والمقاولات. كاين لو باركور الاخر اللي كيمشيو ابارتير دو باكالوريا، يمكن يدفع البروميير اني في لو ان سي جي حتى هي كما قلنا في جميع الشعب. وكاين هادو الدراسه ديالهم 5 سنوات في لو ان سي جي، معدل ديال الدراسه هي 5 سنوات. الناس اللي مشاو في لي كلاس بريبار عندهم عامين ديال الدراسه فيها، ثم 3 سنين من بعد ديك عامين في ليسكا مثلا. وكاين لو كوتي الاخر اللي بغاو يقراو فقط 2 سنين من الدراسه في واحد الشعبه معينه في هذا التخصص هذا اللي يولوج سوق الشغل، بحال مثلا لي زو اس تي لي زيكول سوبيريور دو تكنولوجي، فيها بزاف ديال الشعب في الدومين ديال المانجمنت، جيستيون، كومونيكاسيون، هادشي ديال لي زونتربريز، هادشي ديال لي ريسورس هيومان كذلك ممكن انهم يكملوا فيها. وكاين البي تي اس لو بروفي دو تكنيسيان سبيسياليزي، حتى هو فيه سنتين تكوين في بعض الشعب اللي عندها علاقه بهذا الدومين هذا اللي كيفتحوا لهم باب لسوق الشغل. سي فاسيل، اون فوا كيخرج لو كونكور ديالهم، لانونس ديال لو كونكور كيتسجلوا عبر المنصه اللي دارت الوزاره، هي منصه موحده ديال توجيهي بوان ام ا. توجيهي بوان ام ا كيفتحوا فيها لو كونت ديالهم، كيختاروا لي زيكول اللي بغاو. هما كاينين بزاف ديال لي زيكول ابار هادو اللي عندهم الدومين ديال البيزنس وهذا، مي انا نتكلم غير على هادو. دونك كاين لو ان سي جي وكاين لو اس تي، ممكن يزيدوهم تماك في الترتيب يديرون باغمي لي بروميي، لان بغاو يكملوا في الدومين ديال كيديرون باغمي لي بروميي في لو شوا. ضروري يرتبوا داكشي على حساب شنو يبغاو، صافي سور انترنت داكشي فاسيل وكيتسناو ديك الساعه لي ريزولطا. دونك بور سينيالي القضيه ديال لي زانونس كونكور، كيخرجوا غالبا لي كونكور دائما في كل اني كيخرجوا ابارتير دو موا دافريل. الوغ بالنسبه للمعدل الادنى لولوج المدارس، لو باركور اللي كيمشيو فيه التلامذ ديال لي كلاس بريباراتوار هذا ابار على حساب البكالوريا. الا كانت عندك ايكونومي راه كيكون لا نوت ديالها ناقصه دون لي زونفيرون ديال 12 12 13. هذا سيونتيفيك الا بغيت تمشي في الكوتي ديال ليكونومي خاص يكون عندك شويه لا نوت طالعه دون لي زونفيرون ديال 14 الفوق. لو ان سي جي حتى هي على حساب البكالوريا اللي عندك. الا كانت عندك ليكونومي بكالوريا ايكونومي راه لا نوت كتكون طايحه 12 55 الفوق. علميا كتكون طالعه شويه 14 15 الفوق. لي زو اس تي على حساب الشعبه هي ولا بي تي اس على حساب الشعبه اللي اختاريتي كيحددوا لك لو سي. ما نقدرش نعطيك ان اكزومبل باسكو شاك اني سي ديفيرون. داكور.
كما قلت لك لي زو اس تي مع البي تي اس راه كاين لاكسي حتى للتلاميذ ديال الادبيين انهم يدفعوا لهم. نقدر نقول لك بان لا بون بريباراسيون دورون توت لي 3 اني ديال الليسي خص تكون، ولان عندهم ان اوبجيكتيف يوصلوا ليه، دونك خصهم يقراو مزيان ويقراو مزيان ويقراو مزيان. لا نوت ديال الجهوي خصها تكون مزيانه، لا نوت ديال الوطني خصها تكون مزيانه، لان كيعتمدوا ديك الصيغه ديال 25% ديال الوطني و 75% 25% الجهوي 75% الوطني من اجل الانتقاء. ثم لا بريباراسيون لي كونكور ديال هاد لي زيكول. ناخذ كاكزومبل لو ان سي جي مثلا، باش دوز ليها خصك تبريباري، ساشون كو العام الفايت ما كانش فيها كونكور بسبب الكوفيد، مي داكشي اللي كان قبل خص يبريباريو مزيان الكونكور اكري، كيكون فيه الفرونسي، الكولتور جينيرال، شويه ديال لي كيستيون د الماتيماتيك، شويه لي كيستيون ديال ليكونومي اي تو، دونك خص يبريباريو هادشي مزيان. لي زو اس تي ما فيهش كونكور، لا نوت هي اللي كتحدد باش يدوز يكمل فيها.